السلام جملة تكونوا مزيانين. دونك معكم واحد فيديو جديد من الفيديوهات ديالنا. دونك اليوم غنشوفو في فاسي كيفاش نديسينيو هاد لابيس تاع كاتيا. دونك اول حاجه غادي نجي ندير ديماغي فورم جينيراتيف شيب ديزاين. دونك ناخد اي بلان، ناخد فيه اسكيف وغادي نرجع الديسان ديالي. اول حاجه غادي ندير بحال شكل نيافير، غنرسم هاد البروفيل، غنرسم هاد الساكل، غنرسم هاد الساكل اللي هنا، ونقول لهم تبعوا لي الكيد ونشوفوا. وجيسبر اننا نطيحوا في دي بروبليم باش نعرفوا نحلهم كما كنقول لكم دير. دونك نرجع من هنا عندي بواسون اديسون، هنا عندي 60 غتغير انتيريور rayon la main intermédiaire. Donc j'ai cours dessin نخلي لكم في الديسكريبسيون تاع الفيديو. غنمشي ناخد هادي دي مانيير ناخدها 1/4 ديال الساكل. غنجي هذا شحال قلنا 100 نعطيو 10 نعطيه 100. هذا شحال 100. هذا شحال 60. هادشي باقي لي هذا باقي لي بالبلون. شنو السوليسيون؟ كليك وحده، وهذا هو اول بروبليم كيطيحو فيه بزاف. فيرتيكال عطاه ليا دير سورتي ديسكيس. شنو غادي نجي ناخد هاد البلون هذا بوركوا باش نديسيني فيه هاد السيركل هادي وهاد السيركل الاولى الديامتر ديالها 60. السيركل الثاني الديامتر ديالها ها هو من هنا لهنا 72. نجي دوبل كليك على السيركل على هاد الطريقه، نصغر هادشي شويه ونجي تو سامبلومون دوبل كليك. هادي شحال قلنا فيها ديامتر 60، وهذا الديامتر شحال عفوا 72 72. لاحظوا معايا هذا جا وجه. نجي نحركو نشوف هذا واش كيتحرك. حتى هو كيتحرك. هاد البوان مع هادي كوانسيدونس، معرفتش كيفاش كنشوف فاش درتهم، مي نعاود صحو نديرو هذا هو كوانسيدونس. فوالا سورتي ديسكيس. شنو ندير؟ ما عنديش نيرفير، ندير بالاياج. عندي بروبليم شويه من هاد اللي تساك. نجي ما تعطلش بزاف، دوبل كليك عليها ما بغاش يعطيني. نجي هنا هذا دوبل كليك عليه ونرجع. شنو ندير؟ جو سيبريم هاد 60. فوالا خليتني 70 ندير لها سورتي ديسكيس. وغادي نجي ندير لها بالاياج دابا. هذا مع هذا ابيرسي. اوكي شنو غادي نجي ندير دابا؟ هو ماشي 72 موان 60 إيكالا 12. لحظة باش نحسبو لنا كندير باش تفهمونا. إيكالا 12 12 ديفيزي سيغ 2 إيكالا 6. وغادي نجي لاحظوا معايا الطرق هادو. غادي نجي ناخد هنا هذا ديكال. شوفوا هذا جبتوه هنا اكسبري. علاش؟ حيت غادي ندير ديكالي. غنقول لي بعد الديكالي شنو يديكالي لي هذا بشحال؟ غنقول ليه ب6. لاحظوا معايا فاش غادي ندير ابيرسي بغيت نشوف واش غادي يجيني لداخل ولا يجيني برا. الا جاني برا راه اوتوماتيكمون انا ما باغيش، بغيت يجيني لداخل. الا جاني برا غادي يدخل في هذا. ندير ابيرسي. شو ها هو تخليه في هذا، انا بغيت يجي لداخل انترسي ديريكسيون. فوالا لاحظ معايا انا صوبت بالشكل ديالي. شنو باقي لي؟ نجي باقي لي هاد البارتي ساهله. نجي في هذاك نلاحظ من هاد السونتر حتى لهاد السونتر هاي ميوج عطينا ليه هاي. او هاد الساكل هادي
ديامتر ديالها 84. وهاد السيركل هادي اللي هنا شحال فيها 40. هادو ما رسمهمش هاد لي دو سيركل، هانتوما تشوفوا علاش ما غاديش نرسم. نجي ناخد بلون هنا، ناخد لي اسكيس وغادي نجي سيركل، ناخد عفوا دوبل كليك على السيركل على الطريقة، نجي ناخد سيركل هنا، نجي ناخد سيركل هنا. هذا 24 84. هذا قالوا لنا 40 يعني 40. هذا عفوا ما نديروش، نشد غير هذا وندير هذا السيمتري بارابور شنو بارابور لهاد الارض، وناخد كليك. نجي هنا من هنا شحال قلنا 120 120. لاحظوا معايا سي سامبل. ونجي اش غادي ناخد لين طونجونس ديال دو سيركل، هذا مع هذا، هذا مع هذا، وهذا مع هذا. شنو ندير؟ هذا شنو مع هذا اونفان افاسور، جيفاس هذا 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 هذا. ولا لي هادشي بالفيغ. علاش علاش الا سيليكسيونيت هذا وسيليكسيونيت هذا وجيت سيليكسيونيت هذا ونقول ليه سيميتري، وغادي نجي نقول هذا مع هذا معهم طونجونس ونشوف صافي. حتى هذا بين السوليسيون طونجونس. منضيعش وقت بزاف، لقيت دي سوليسيون سورتي دي سكيس. شنو غندير ليه؟ اكستروزيون. غندير انفيرسي ديريكسيون. بشحال ندير ليكستروزيون؟ ها هي 10. ناخد هنا 10 انفيرسي. اوكي جو في كوا دابا؟ لا رومبليساج ديال هذا. لاحظوا كيفاش ندير رومبليساج. ندير ابيرسي، عطاني ندير هذا كامل. واش انا بغيت ندير هذا كامل؟ لا، انا بغيت ديالاش قولوا لي غير من هنا، من هنا لهنا. اللي شو سامبلومون غادي ناخد هاد ونقول ليه خذ لي هذا مع هذا ابيرسي. مبغاش يعطيني، ما بغاش يعطيني. دونك نعاود نجرب هذا مع هذا. نجي ابيرسي مبغاش يعطيني، ما نفكرش بزاف، غناخد رومبليساج. ديالاش ديال هذا خليه يتسد كامل. ونجي ناخد tout simplement je fais quoi? Je découpe. ناخد لو شي كوب. je découpe quoi? je découpe هذا باش نديكوبيه. واش نديكوبيه بهذا؟ لا، هذا راه خطأ. نديكوبيه بهذا اللي داخل. لاحظوا معايا شحال ديال لاماشار اللي كاين هنا. اوكي ها tout simplement جا فاش دابا هذا. وغادي نجي هنا غنقول هذا تا هو ديال رومبليساج. لاحظوا معايا فاش ندير رومبليساج هنا ما غاديش يدير لي ديريكت. علاش؟ حيت ما عنديش اسكيس. دونك غنجي سيكسيوني هذا تا هو، سيكسيوني هذا كامل بالتتابع بالتتابع. الا ما سيليكسيونيتيهمش بالتتابع راه ما يعطيكش، اش تقدر في بلاصتك. فوالا حتى كيكتب لي هنا كونجور فيرمي ندير ابيرسي كيعطيه ليا. فوالا جو ديكوب دابا كوا. واش نديكوبي هذا عاوتاني في داك اللي داخل؟ لا، ساهله. جو ديكوب هاد السيرفاس اللي درت لها دابا باش هذا اللي على برا. ولاحظوا معايا باش يبان لكم ندير هذا كاش، ندير ابيرسي. اوكي شوفوا معايا ما عطانيش هنا لداخل مي جا هنا برا. صافي
و سي لوجيك. دونك كاش سي سامبل. هادشي اللي بغيت نتفاهم. نجي دابا ناخد استثناء. نجيو في كوا غندير هاد لي سامبل، هادي وهادي هما اللي بقاو. شحال فيهم 20. بوزيسيون ديالهم راه باينه. ناخد غير وحده ونعطيها شحال، ديامتر 20. فوالا. شنو غادي ندير لهاد السيركل هادي نعطيها سيميتري بارابور كوا بارابور هادي. هادي كتحرك علاش؟ غنجي نعطيها مع هادي كونسونطري سيتي ديما نلقى حلول. ونخرج سورتي ديسكيس وغادي نقول لها شحال شنو نقول لها شنو بنهضركم. غنقول لها عطيني اكستروزيون، عطاه ليا برا، انا بغيتو برا. نقول لها انفيرسي ديريكسيون وبشحال غنقول ليه 10. علاش؟ حيت راه الطول من هنا لهنا هو 10. فوالا اوكي. اوكي اني دابا نشوف فيك واحد. خاصني اول حاجه نجي ندير لاسومبلاج ديال هذا ياك مع هذا ليكستروزيون معاياش مع هذا باش يوليو ليا كور واحد، باش يوليو كور واحد. ومن بعد غادي نجي ناخد هاد اوتي دكوب وجو ديكوب جو ديكوب هذا اللي درت ليه لاسومبلاج دابا ياك بكوا بهاد السيلندر اللي درت ليه شنو اكستروزيون. واش غادي نجي ندير هادشي كاشي باش ندير هذا باش نسيليكسيونيه؟ لا، تو سامبلومون نجي نسيليكسيوني غير ليكستروزيون. ها من هنا سيليكسيوني. لاحظوا معايا كي ديكوبيه ليا كيحيد لي لا ماتيغ اللي كاينه. اوكي وهادشي اللي بغيت. دونك شنو باقي ليا دابا؟ لاحظ باقي ليا هنا واحد شنو هذا شونفرار وهذا كونجي. نجي نشوف هاد الكونجي هذا الا بغيت دير ليا، ما بغاش راه ما نديروش. شي البارت ديزاين ندير جو في كوا كونجي. بعدا غنجي ناسومبلي دابا هادشي كامل، ولا قبل من اسومبلي ما والو ناخد هذا دو راكور دوم كونجي دو راكور دوم راكوردي بين هذا وهذا. وهنا نعطي 3 ندير ابيرسي. ها هو تعطى. لاحظتي ولا لا؟ راه سي سامبل. غنعاودو باش تفهموني. كونجي دو راكور دومون هاد السيرفاس معاياش مع هذا وحنا باغيين نطور ابيرسي كيعطيه ليا. اوه ولكن قبل من هادشي كامل ندير رجع هذا اللي خاصني نجيبو هنايا في هاد البلاصه. واش غادي نعاود نديسيني؟ لا، هاد لاسومبلاج هذا اللي درت قبل من هادشي نجي نوريكم الطريقه. غنجي ناخد هاد ليسكيس هذا وناخدو شنو ناخد هاد البلون ناخد فيه اسكيس. غناخد واحد اللين من هنا لهنا. جو في كوا هذا مع هاد الغاية كوانسيدونس. لاحظ معايا مزيان اش غادي ندير. وهذا مع هذا بغيتو يجيني الوسط 45. فوالا. هذا بقى كيدي بلاصه. شنو غندير؟ نعطيكم السوليسيون. هذا البوا مع هذا اش بيناتهم؟ ما كونسونطري سيتي. دابا جاني الوسط تاعنا تو سامبلومون سورتي ديسكيس. وهاد الطريقه هادي راه سيتي سوليسيون اللي غتوقفوا عليها بزاف. دونك غنشد هاد لاسومبلاج وهاد ديكوب اللي درت الاخر ياك. شنو غندير ليها؟ سيميتري بارابور كوا بارابور هاد اللين هذا. لاحظوا واش عطاه ليا ولا لا؟ عطاه ليا. دونك غادي نجي ندير اباس. اوكي ما عطانيش هاد لي ساكل هاد ليكستروزيون. واش شنو المشكل؟
هذا ما سيليكسيونيتيش حتى هو هاد ليكستروزيون اللي درت انا ديال هذا. دونك جو سامبلومون نرجع سيت لو ونجي هذا ونجي هنا. ها هي فين كاين سيميتري بارابور هاد اللين ابيرسي. اوكي فوالا. شنو دابا غادي ندير؟ ساهل. غادي نجي دابا نعطيه دابا لي كونجي اللي قلت كونجي دو راكوردمون كنديرو بين سيرفاس و سيرفاس وناخد هاد السيرفاس ياك. شنو نعطيها؟ طوا ابيرسي عطاتني. نجي كونجي دو راكوردمون من هنا لهنا شحال غادي نعطيه؟ 3. اوكي شنو باقي ليا؟ باقي ليا شونفران تو سامبلومون ما غاديش نعطيه. هاد الشونفران هذا اللي باقي ليا كيفاش غادي ندير ليه؟ غادي نجي دابا ساليت لابيس ديالي صافي ساليتها. نجي هنا ندير اوتي كاشي تو اسكيس نكاشي كلشي اوتي ونجي ندير كاشي بلون. غنجي ناسومبلي نرجع هذا كور واحد. دونك جو في ندير هذا نجي نبدا هذا ياك. عفوا هادشي كيبان لي ولا كور واحد. جو في لاسومبلاج ديال داكشي اللي باقي ما اسومبليش. هذا نسيليكسيوني هذا وندير ليه كاشي ونسيليكسيوني مع هذا اللي لداخل ياك. جو سيليكسيون هذا ونسيليكسيوني هذا نرجع هادشي ندير ليه افيشي. هادشي حد ديجا مونكاستري مع بعضياش يعني مجموعة. غندير ابيرسي داكشي مزيان غندير اوكي. غادي نجي لديماغي كونسيبسيون ميكانيك بارتي ديزاين. شنو مال هذا اش غادي نعطيه؟ تو سامبلومون غادي نجي هنا غنقول ليه هاي هادي هانتوما شوفوا لا ما تلقاوهاش انا فيكم كيفاش تجبدوها. بوطون دروا كومبوزون ايسي دين سيرفاس كليك كتعطاني ها هي. نقولوا لي ما لقيتهاش نجي كليك على هذا. شنو غنقول ليه؟ واش انا بغيتو سيرفاس؟ لا انا بغيتو يولي لي كامل ماتيغ. كليك على هادي رومبليساج جو رومبليغ هذا وندير اوكي. لاحظوا معايا فاش غادي نجي دابا ندير هذا الاسومبلاج ندير ليه كاش. تلاحظوا معايا واش هذا هو الشكل ديالي ولا لا؟ هو تو سامبلومون غادي نجي دابا ناخذ كونجي ناخذ هذا اللي عندي هنا. شوف بشحال عندي من هنا ب 4 ناخذ. غناخذ دابا فين هو ها هو شونفران غناخذو من هنا وغناخذو من هنا وغادي نقول ليه اسيدي خذوا لي ب 4 ونقول ليه ابيرسي اوكي. واش هو هذا ولا ماشي هو فوالا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان يكون الشكل ديالنا واضح تكونوا استفدتوا في هاد السيرفاسي. نتمنى لكم التوفيق ونشوفكم في الحصه الجايه.